وإلى روح والدينا
المسلمين عامة أن وعده شافع الرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة من ولاده بالحسنى في خير ونطف وعافية. وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. وأعوذ بهم في الدنيا والآخرة الفاتحة.